هلا يا روحي، يا روح روحي، والله مشتاق لك، اموت عليك. ايش لابسه؟ يا روح روحي. نفتح cam لو دزين صور؟ لك ليش خايفة؟ حبيبتي والله انا اختلف عن كل الشباب والله العظيم. اذا يعني حتى تجين تسألين يعني بالمنطقة راح تشوفين شو يقولوا لك. والله شرب ما اشرب، كل شيء ما اسوي، يعني حتى الشاي ما اشرب، اخاف ياخذون عليه غير نظره. تعرفين بعد الناس شلون ياخذون. يا روح روحي، اشرب بس حليب معتق، اقصد ذبان. اليوم هم عندكم ذبان؟ يا روحي والله بس اول راتب استلمه اجي اخطبك من ابوك، هذا الاقرع، اقصد طيب الرجال كله تحلف براسه قرعته هاي. والله ترى الخط جاي يقطع، والله جاي يشمر على غير واحد، ترى مو انا جاي احكي، يعني عبالك انا جاي يطلع لي غير بنيه. يا روح روحي. لا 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 لا، وين تخبرين بالنهار؟ حبيبتي باكر رمضان، يعني حرام حرام بالنهار. ان شاء الله بس ياذن اذان المغرب والله افطر على صوتك. يا روحي هنا اخلي لي خبزه واقعد اغمس والله العظيم. ايش قد صوتك الحلو، اموت عليه. بس تزيد الصور حبيبتي يا روحي. ها ابن النعال، شلونك؟ شو اخبارك؟ شوف انا خبرتك طبعا قبل لا ياذن اذان الفجر حتى اقدر اغلط عليك براحتي، تعرف فرق الاذان حرام. شنو البنات موجودات؟ لا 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 تجيب ارو هاي السمينه، لا تجيبها. اي اي توب هاي، توب هاي انا اريدها. والشرب؟ انا والله باكر يعني هاي الايام ما عندي فلوس، فباكر علي بس المزة، غير مرة انا ادفع لكم. لا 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 انت مخبل تجيب شرب وبنات بالنهار حبيبي، رمضان رمضان رمضان، مخبلته؟ على الاقل خليها المغرب يعني ورا الاذان. اي ورا الاذان انا راح اخذ لفه وعصير وافطر بالطريق واجيكم ان شاء الله. يا ابن النعال حبيبي حياك الله. يلا حبيبي لا تنسى البنات، اريد ثلاثة، احنا صح اثنين بس ثلاثة، تعرف واحدة زايدة تبقى. حبيبي نريد دي جي، يعني نريد وحده دي جي، يلا تسوي لنا DJ. Okay، الشرب اريد 5 بطاطا باكر، يعني الصراحة ضايج واريد اقبط. حبيبي رمضان كريم. يا روحي حبيبي انت، امشي بالنعال يلا حبيبي. شو يريد هذا هسه؟ لازم افطر بيه. شو تريد يعني واحد صايم؟ اقعد بس ارد على التليفونات؟ الو عليكم السلام. يا اخي تفضل، ايش رايد انت هسه؟ وقت السوالف البايخه هسه انا ما اشوفني صايم، لا تخليني افطر بيك هسه. والله افطر بيك. استغفر الله يا الله، شلون يفطرون الواحد؟ شلون يشوفون الواحد صايم ويفطرونه؟ دي يلا ولي ولي، دي يلا ولي ولي، قلت الحكي هذا طاح حظك يا والله. قبر. يلا يلا bye bye. تعال لك حسوني، تعال تعال مرخ رجلي، لا هسه اقوم افطر بيك هسه. كلب كلكم افطر بيكم.